سلام بنات، اهلا بكم، ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم بنات جيتكم في فيديو جديد وفي كيما نقولوا produit جديد سييتو وشفت ايجابيته وسلبيته. اليوم بنات جبتكم بالمخمليه اللي لها دايرة حاله في les cosmétiques، اللي هي baby powder، اللي هي فيها جميع الانواع. انا شريت ال rose وشريت الزرقاء و normalement كاين اللون اخر موف. شو نقول لكم بنات، انا سييت البنات ال rose، هذه هي فارغة يعني كملتها، ما عارف الكرتون تاعها راحت لي. المهم بنات انا سييت ال rose. شوفوا البنات، اول حاجة، اول ايجابية الكمية. كما كتشوفوا البنات كمية كبيرة ياسر كبيره، الاستعمال شخصي تقعد لك وقت اكثر من شهر. هذه حاجة. زوج حاجة البنات، انا سييتها بعد الدوش، لقيت ترطيب. ما نكذبش عليكم بنات، كاين ترطيب، بصح ترطيب كما نقولوا مش دائما. و texture تاع البنات يعني كي تعودي ديري فيها تحسيها مايهه شوية، ماهيش زيتيه، ما بين زيتيه ومايهه، معناها texture تاعها مليح في البداية الاولى، بصح الترطيب تاعها نقولوا الترطيب تاعها نسبه 40% حتى 50% فقط. زوج حاجة بنات، يسقسوني على الريحة تاعها. الريحة تاعها ما نكذبش عليك بنات، ما ولا كي ديري تحسي ريحتها زينة وترطيب، ومن بعد الريحة تاعها ما تبقاش في ال corps، معناها تروح. انا بنات بالك قلت بالك ال rose مش مليحة، زدت سييت ثانيك الزرقاء البنات، نوريها لكم بنات. زيد ثاني شريت normalement اني خلصتها 90,000 بنات. سييت ثاني الزرقاء، ها شوفوا البنات الشكل هكذا يجي داير. سيلكم شوية البنات، ها ما تحسي ال texture تاعها مايه، ايه ما تقعدش، ما تخليش حاجة في البشرة. ها البنات تشربها ثم البشرة، ما هيش زيتيه البنات، معناها حاجة مليحة. انا تشربها البشرة، هي ترطيب قلت لكم نسبة 40 حتى 50% ترطيب فقط، معناها ما يتمش الجسم مرطب. ريحتها الريحة ما تقعدش البنات، المرة الاولى تشمي فيها ريحه bien ومن بعد ريحتها تروح. البنات هذه نقول لكم top ولا flop ما نقدرش، يعني نص نص، عجبتني وما عجبتنيش، كاين حوايج وحوايج. بصح البنات ما يعنيش سيوها البنات. ممكن انا تجربتي الخاصة قلت لكم واش حاجة اللي ما عجبتنيش فيها، زيدي سيي انت بالك تعجبك، لانه اذواق ولانه كل واحد كيف يشوف الحوايج. البنات سيوها، ما هي 90,000 بالنسبة للحجم تاعها، 90,000 راها الله يبارك كيما نقولوا quantité كبيرة بالنسبة للاستعمال الشخصي، راح تطول معاك. ممكن الموف تكون احسن منهم. سيو البنات. وقلت كاين ثاني مخمليه بعطر اميره العرب ثاني البنات، ما تصلحش ما تصلحش ما تصلحش، ما تشروهاش، لاني سيتها وما عجبتنيش ابدا ابدا. راني مش عارفه، راني حوست عليها وما لقيتهاش. البنات ندير لكم عليها فيديو، ندير لكم مع هذا الفيديو اكيد باش تشوفوا ال texture تاعها، تشوفوا كلش فيها. ما تصلحش البنات، ما تشروهاش، خسارة نتاع دراهم برك. تاعها بيضة، شوفوا كي راها ديري وديري وديري، تم ما عندناش الوقت تدوشي باش تم تروحي تقضي صوالحك، تقعدي غير هذا مكان دهني دهني باش الجلد يشرب لك هذا ال produit. هذا كاع ما كاش منها الريحة، ريحه امير العرب، بصح المشكل في ال texture تاعها، معناها خسارة الدراهم يا بنات. المهم البنات، انا الحاجة تكون في ال cosmétique كيما نقولوا تجي كاع les cosmétiques تاع 58 ولاية، شغل تجي كاع عندهم وتنشهر، انا نشريها وندير عليها فيديو بعد ما نسيها البنات. مستحيل نعطيكم حاجة ما سيتهاش ولا قد شفتها برك، لا لا، ما عندي حتى اشهار لحتى شركة ولا حتى ماركة. انا البنات نبوزي الحاجة اللي ولا خالصة عليها. انا البنات راني نبوزيكم في الحاجة اللي نسيها انا شخصيا ونشري فيها من جيبي انا البنات، انا ما عندي ولا شركة نتعامل معها البنات. المهم هذه المخمريه لها دايرة حاله، درت لكم عليها فيديو، وان شاء الله باذن الله كل ما نلقى منتوج راح ينتشر راح نشري منه ونسيه وتستفيدوا البنات، إيه تشروه يا ما تشروش على حسب تجربتي الشخصية. نقول لكم دائما ادعموني بالاشتراك ونكونوا شاه دائما اكثر حاجة انه نستفيدوا من بعضنا. تعليقات كش ما حاجة تحبوا تسيوها، حاجة كم شايفينها وخايفين لا تشروها، ممكن تكون عندي ونبوزيها لكم في فيديو. تهلاو في روحكم البنات وتبقوا على خير.